mal à te réveiller? T'as eu du mal à te réveiller. Voici ce que t'as raté ce matin entre 7h et 9h. Oh, ce matin, on va vous parler d'amour. نهضروا على الحب حنان داكشي زوين. Oui. Mariage, premier amour. Oui, surtout premier amour. كنهضروا على الرونديفو الاول اللي درتي في حياتك. البروميي رونديفو واش عقلتي عليه؟ امتى درتي الرونديفو؟ شحال كان عندك من عام؟ واش عقلتي ملي كنتي غادي تمشي لبستي احسن حوايج عندك وقلبك كان كيضرب بزاف وكنتي كتوجد الهضره اللي غتقول وكتبتي ميم الهضره ديالك في واحد الورقه باش تقدر تشوفها وتقول بلاتي حبيبتي صاين انا غنقول اش عقلتوا على البروميي رونديفو ديالكم الترنديفه الاولى؟ انا بعد عقلت على واحد السيده كانت عطاتني واحد الرونديفو ما مشيتش ليه. هذا ماشي الاول، هذا بعد عقلت عليه سما ماركي. واحد السيده كانت عطاتني رونديفو قالت لي نهار اثنين مع 4 ونص تحت القنطره ديال ولاد زيان. جو با كومبري علاش بالضبط تحت القنطره ديال ولاد زيان نهار اثنين مع 4 ونص. C'est peut-être romantique. Ouais, le pont d'Avignon qui est le pont de ولاد زيان. Non, c'est pas ça. Alors اش عقلت على الرونديفو الاول ديالك؟ Oui. Ouais, vas-y Malheureusement. عاود. J'étais très jeune. Très jeune. Oui. Et il m'a cassé la gueule. الرونديفو الاول ضربك. لا بصح. النهار الاول ما تلموش. Non, en fait, j'avais pas compris que c'était un rendez-vous. J'étais encore très jeune. J'avais pas encore la notion du rendez-vous, etc. Et il voulait me faire un bisou sur la joue et je voulais pas le laisser. Il m'a pris la tête. ضربك بدماغ. ضربك بدماغ. Il m'a mis ma tête contre le mur et il a essayé de me faire un bisou sur la joue. هذا سميتو. Traumatisé. هذا شو يقولوا ليه هذا Tueur en série. Non, enfin, il voulait te violer بالعربية. هذا c'était quoi? اغتصاب. الاغتصاب هذا. Oui, non, exactement. J'ai commencé fort. Pas du tout. فدوى du standard. سيتي مينيون. كنا شحال وحنا كنهضروا sur MSN. MSN. Oui. MSN. MSN هو داك السيد اللي ما عندوش الودنين والنيف ولا Exactement. هذا ديالو. وي. وكنا كنهضروا في لا كام اي تو. لا كام. Des gens bien. J'espère que la police ما كتسمعش لينا الصباح هذا. لا كام كي وي زيد وي. لا كان بريئه. وكنهضر معاه تو نهار كنا غادي نتلاقاو. ما جاش. C'était toi تحت القنطرة؟ Non, c'était pas lui تحت القنطرة. بون بقيت كنتسنى عرفتي مسلفه حوايج من عند اختي كبيره باش نبان كبيره حتى انا باسكو جافي كاين عام جافي 18 ans. وي. باش نبان انا كبيره ولابسه لي طالون واقفه ندير مكياج باش ندير شي طريجه. كنتسنى في السيد ما جاش وغادي نتحرك باش الطاكسي ندخل. Ouais, sonner téléphone. ويقول لي راه جاتون جو سوي ديزولي راه ما. Ça va, انا كنعقل البروميير رونديفو ديالي ما كانش تليفون, il n'existait pas. Si, ça existait. D'accord, donc non mais elle avait 18 ans en même temps. bah il a quel âge maintenant? عندها 63 عام عندها ولا ما شحال عندها جو سي با شحال عندها شو وجهها شي 62 63 ماشي راه وي. المهم من بعد بقينا 6 سنين ensemble. Ah oui quand même. L'amour. 6 Oui. سنين. Oui. Quand même. Donc عقلتي عليه مزيان هذا سي البروميير امور فريمون. Oui. شحال كان عندك من عام فكريني؟ من 18 ans. 18 ans, 6 ans, donc 24 ans. Oui. Ah, quand même. Quand même. وعقلتي مزيان لان c'est le premier et le dernier, j'ai l'impression. En même Non, temps. pas le dernier. Ouais. Non. من بعد جاو بزاف ديال الفوتوكوبيات بحالو. Finalement كلهم كيديروا بحال هكا. C'est le premier rendez-vous. علاش des fois les femmes ملي quelqu'un il a marqué dans sa vie ملي كتكون مع واحد اخر من بعد كتبغيه يكون بحال اللي كان هذاك قبل. Est-ce que c'est vrai ou pas? Non, بالعكس. كتبغي تلقى فيه شي حوايج كانوا في sans le faire exprès. انا كنت كنقول يا ربي ما يكونش كيصدق ما يكونش كيشبه لهذاك الاول. ليلى كيم. Les points positifs, oui. On garde les points positifs et on change le reste. بحالاش لا كاين شي حوايج دي تيك باغ اكزومبل ميم الا كانت حاجه خايبه وما لقيتيهاش في الاخر ولا شي واحد كان قبيح وهذاك ظريف بزاف تقول خصو يكون قبيح بحال الاخر. Non. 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 Ok. D'accord, très bien. Je me sens seul d'un coup. Allez, عتاب كتعيطنا بلجيكا. صباح الخير عتاب. صباح الخير. Ça va عتاب. Alors, déjà dans un premier temps, en fait, je vous remercie pour votre émission. دائما كنبقى كنضحك على بوحدي في الطوموبيل كنخلي كنسمعكم في الصباح. Donc c'est un top délire. Et alors, pour mon premier encart, en fait, je me rappelle, j'avais 15 ans. 15 ans. D'abord, sans te poser la question, شحال تكون عام؟ J'avais عندي 30 ans. Ah, le double. D'accord. Ça date. En fait, le gars était avec moi au lycée. Oui. Et waouh, en fait, papa كان خدام في les assurances مع الناس ديال العربية والناس العربية كان كيجيبوا لنا البن. D'accord, les débats. En fait, mon premier encart قال لي جوجي عندي الدار نمشيو نخرجوا. قالت لي انا بحال سميت الله قالت لي ديال مول البن.
ايوا من تما سمعوا عليا مولات البن. دابا داكور الوغ سي مولات البن من بلجيكا اللي كتهضر معنا الصباح. صح النور خويا ايمن. صافا كلشي مزيان؟ صافا الحمد لله بارك الله فيك. غير شحال عندك من عام؟ عندي 20 سنه. 20 عام وكتعقلي تعقلي على الرونديفو الاول ديالك. عقلتي لي مزيان اخويا ايمن ما عمرو ما عادي تنسى. علاش؟ لانني كنت صغيره. باقا صغيره. اول مره يعني كنت عندي 16 عام اول مره عندي التليفون خديته غلط فيه واحد في النمره. اييه قال لي اجي نتلاقاو ونتشافوا. السلام عليكم غلط في النمره. اسمحي لي غلط اجي نتلاقاو. ولكن بقيت واحد المده كيعيط ليا وهادي ديك صافي المهم بعد نشوفو انا كنت عليه وانا نهرب. سلمتي عليه وانت تهربي؟ سلمت عليه وانا نهرب. ماشي داكشي اللي كنتي كتوقعي؟ ماشي داكشي اللي كنتي كتسناي؟ لا خويا بغينا مزيون تبارك الله طويل وهادي فهمتي. وسلمتي وهربتي؟ انا ما عرفتش شمتي هربت. هذاك البوغ هذاك بانيك جينيرال. صافي فهمتي من تما ما بقيتش نعاود. ما تبقايش تعاودي انا من عندي ما تبقايش تعاودي سير داركم ما تبقايش تعاودي تيجيو الخطاب صافي. Alors vous vous rappelez de votre premier rendez-vous? Faites-vous du standard, un deuxième petit rendez-vous? Deuxième petit rendez-vous. Oui. Oui. كان باقي MSN. ديما انت بقيتي ام اس ان. انا سي فري كو لي رونديفو الاولين encore sur MSN. لي رونديفو الاولين ديالي كانوا في ميرك. واش تجي كتعيب فيا؟ واش كتعقلوا على ميرك؟ وي كتعقلوا على داك ايس في سي فو بلي. SV normal. H6ville. Exactement. Est-ce que tu as dit ASV? Non. Pas du tout. Si. ASV. Je vais faire juste un test d'abord le statut Facebook ASV s'il vous plaît. On va voir les gens qui يعرفوا راسهم في مير. مير كان عندنا واحد le serveur كنترولي سميتو اندرنت ولا دانيت. وعاش كنتي كتدخل لي شانيل بحال كان اللي محيحين كيبيك بالليل لان كان ديكالاج اورير باش تلقى الناس كان باري وكنا كندخلوا ديال اليوتي فوالا زعما الناس زوينين. Tu te souviens de Caramel aussi? Bien évidemment ما بقاش ملي كنتي كتخرج شي واحد بحال لادريس ميل ديالي انا كانت rosa78@caramel.com. T'as eu du mal à te réveiller? Voici ce que t'as raté ce matin entre 7h et 9h. الحد في البرنامج ديال الكره مع الحسين. وي رشيد جديده دو روتور. Oui, j'ai entendu parler de quelque chose. Qu'est-ce qui s'est passé? يا شدا اف ام رشيد جديده. Oui, ça c'est bien sûr c'est le parrain ديال المستمعين ديال البارتنير شدا اف ام بمساهمه رشيد ديال جديده. الوغ رشيد جديده اش نطرى عليه مع الحسين عاد جوج غادي نسمعوا اش نطرى في البرنامج ديال البارح. تفرجتي في المغرب وروسيا؟ اي يا خويا لقاو غاديين مع داك سيستم في اللعب راه مزيان لا بدو غيروا راه غادي نرجعوا للور. نعم اذا عجبوك مع روسيا؟ اي عجبوني مع روسيا وغايب تحسن ان شاء الله مع الفيفا راه ما كترحمش. نعم ما تطرح. لا علاش ما نديروش خويا بحال الدول الاوروبيه كلهم عندهم اللعب النفسيه. اللعب النفسيه ما الكره ما كتزهقش عرفتينا كتحط في الرجل. واش حنا دابا كنلعبوا واحد لاعب في الشرق واحد لاعب في الغرب ما خصناش نديروا متزيات نحيدوا هذا الشيء. المرضى ما يبقاش عندنا في المغرب خصنا نزيدوا قدام اخويا حسين. الو حسين رجع الو معك اخويا حسين باقي معك. استسمح استسمح رشيد عفوا. اذا انت تشوف داكور قضيه عفوا ورد خطح في الارض. اي رشيد جديده ومن لا يعرفه. Ladies and gentlemen welcome back. رشيد جديده صباح الخير. لبسي الناس كي داير رشيد لاباس؟ لاباس عليك. لا تسمح لي خصني نعاودوا لك لونطري ديالك ما تقطعش. دابا Il est parmi nous. هو كاين معنا. Il est là. Il s'est réveillé spécialement pour vous. فاق على ودكم. Enfin, je pense, hein. Tout de suite, دابا l'invité d'Imad Fla Radio. رشيد جديده صباح الخير رشيد. صباح الخير. وبخير صافا صافا الحمد لله. كلشي مزيان رشيد. لي فونسون موجود طالي مور شادو اف ام عماد فدوى ليلى
الشدة FM مجموعة. وي برافو عليك. خبرتي علينا شاد الغبرة وبقينا نبكيو وما كناش زرع مع 4 أيام ما كنا الزرع. الزرع ما كاينش. الزرع عجب الزرع الهضره. انا رشيد اسمعني مزيان اسمعني. اي واش كتعقل على الرونديفو الاول ديالك؟ اي فكرتيني ده جات قد كده ودا خويا عماد. كما الرونديفو كان اليوم؟ اي حضرين دو وحضر عندي فوق عندي اخويا عماد الفقهه. كان عندي صيفني الوالد واحد السيد وقال لي نقول لك حضر رونديفو وسير عنده قول لي زيد. ومشيت خليت هذاك الشيء اللي قالوا لي الوالد ومشيت بلاصه اخرى وما قلتوش ليه وصدق هذاك السيد عيط الوالد قال لي راه رونديفو اللي قلت لي راه ما جاش قالوا لي ولدك. دونك الوالد ديالك صيفطك للرونديفو قال لك سير قول داك السيد رونديفو. اييه انت ما مشيتيش قلتي ليه رونديفو؟ وما مشيتش قلت لي رونديفو السيد عيط الوالد قال لي راه ولدك ما جاش قال لي رونديفو. دونك عيط لباك وقال ليه راه ولدك ما جاش يقول لي رونديفو. وي اياتي وخلاني الوالد وغاشي عارف انا غنهرب ليه بنهار عارف انا غنهرب ليه ما يلقطنيش. وخلاني تعال عشيت وضحك معايا وداك الشيء. واش ضربك قال لك علاش ما قلتيش لي رونديفو؟ لا غيسد الباب ديال الدار بالساروج باش ما نهربش برا. باش ما تهربش برا. لا هو وجد واحد الحصى ما كتهرش حصانيت صحيحه وقال لي علاش اجي لنا دابا قال لي دابا حصلتي للفن وقلت لي دابا الوالد انا دابا اللي في يدك دابا اللي بغا ديري داكور. وقال لي راه الشيء اللي كاين نيت هذا الشيء اللي غنديرو باش نعاود وما وصلتيش السيد غادي نشبك حصان مزيان وغادي رشيد دابا اسمح لي واش هادشي كله حيت الوالد ديالك قال لك سير عندك السيد قول ليه رونديفو وانت ما مشيتيش عندك السيد باش تقول ليه رونديفو ياك هادشي اللي اياتي صافي بغينا نتاكدوا نعم سيدي. وهي هذيك الشحطه الاولى قلت صافي غناكل الليله. ضربك علاش ما مشيتيش لرونديفو؟ بطل فيا بحال بطل في هذيك البطانه ديال الحولي ديك المشروع ديال العيد كبير. اييه بحال هكاك والله يا عماد ما الوالده مره لاحظتك اش من الحر الله يحفظك السيد مصيفطاك عنده ما مشيتيش عنده غريب حي الساق درت واحد الطرو فيس فرقعت هذا خرج هربت صافي من السنه بقيتش رجعت الان دابا جالس بوحدي وريح بوحدي كلشي بوحدي والله العظيم ودي اخويا عماد والله ما نكذب عليك وسبحان الله العظيم عماد انا قلت لي التليفون وقلت لي انا وجد نهار الاثنين يكون عندك رونديفو. دابا دوبي فوندردي وانا كنفكر في هذه القضيه واش نطلبها منك ولا لا جو سي با جو بونس كنقول لها الكالونتين باش تحشمي باش نحشم. تشوف ملي كاين واحد نيتي قدام الناس هذاك ملي كنا صغار كنبغيو نطلبوا شي حاجه دايوغ في دوا دو ستاندار عارف هذه القضيه كتبغي تطلب شي حاجه كتمشي حتى كيجيو العائله قدام الناس ياك عاش كطلب من هذا باش لا بيرسون تحشم قدام الناس انا بغيت نطلب منك واحد الحاجه وحشمت لا فيغيتي غير حشم لا فيغيتي جو تسلم فيني شي حاجه كاع عرفتي انا سلبتك لا فاليز رديتها ابري 3 mois 2 mois et demi. Là c'est vrai oui. دابا جاتني باش نطلب منك شي. Oui. La vérité الويكاند جاي جو انفيتي ياك اون سواري بال ماسكي. وما كرهتش تلفيني وجهك نديرو معاك. الوغ دابا نهضر لكم على شنو طرا ليا مع السيد عتيق بن شيقر يوم السبت. عتيق بن شيقر ومن لا يعرفه مقدم قناه ثانيه عتيق بن شيقر بيان ايفيدامون بدا قبل ما تبدا دوزيام بيان سور هو بان عاش دوزيام ابخي. الوغ عتيق بن شيقر غرو مسيو ديال لا تيلي عتيق بن شيقر نهار السبت انا غادي في واحد الشارع في الدار البيضاء وقفت حدا وقفت في واحد البلاصه نزلت الكيشي الشبابيك البنكي اوتوماتيكي. الوغ اشنو طرا ليا معاه ملي نزلت وشافني وهو راكب في واحد السياره منو 4 ويشير ليا من بعيد هاي درت بيان ايفيدامون عتيق بن شيقر كان الضيف ديالي في واحد البرنامج العام اللي فات في شاده. Alors t'as fait semblant de pas le reconnaître. Non pas du tout فعيت ليا جيت صافا لاباس نزل بقى كيسلم عليا تيعنق فيا ولكن اش طرا من بعد ما عقلتيش عليه. نو ما يمكنش فدوى دو ستاندار. شنو طرا من بعد؟ من بعد غلط فيك؟ سي سا. الوغ عيط ليا جيت عنده السلام كنتعارقوا كنتسالموا هو يقول لي اش درتي لي في ديك الطوموبيل؟ اش درتي لي في ديك الطوموبيل ملي قلت درتي لي في ديك الطوموبيل قلت يمكن نسمع بانني هادي واحد 3 شهور كنت نبيع الطوموبيل. قال لي
راه سي عمر في الصباح عيط ليا وقال لي راه سميتو بديت نقول هذا عمر يمكن شي واحد في شي كراج حتى انت كتبلا كندير واحد كيشوف فيه كنشوف فيه قلت له الطوموبيل قلت ليه عرفتي لقيت قال لي الطوموبيل حسيت راسي بوحدي ما فهمتش شكون انا سولت راسي شكون انا واش انا عمر مول الكراج واش انا عماد في الراديو واش انا شي واحد اخر ميكانيسيان ما عرفتش شكون قلت لي واش انا طوموبيل قال لي واش انت ماشي هو مول الكراج لا ماشي انا مول الكراج انا اللي في الراديو في شهادة اف ام وقال لي ناري عاش هو يقول لي عماد قطبي تل دابا ولكن بين ديك الوقيته ديال الكراجيست وعماد في الراديو جاتني البكيه لا ما بديتش نشوف الناس حدايا واش على ما نبدا نشكي وعلى ما نبدا نبكي شي واحد يصور ولا شي حاجه بيان ايفيدامون كانت معاه الزوجه ديالو اللي بغات تعتق الموقف واحد شويه وقالت لي لا هو راه شاف والوجه تخربق عليه فهمتي غير سي لاج لي زامي ça doit être ça on va dire كنسلموا عليك سي عتيق بالشي قال اللي كيسمع لينا ففي الاخر بوغ سو راترابي قال لي راه كنسمع عليك ديما بيان سور قلت لي معاش قال لي ما 9 الليل قلت له راه ما 9 الصباح شكرا بزاف L'émission continue sur imadflaradio.com ou la page Facebook ديال شادة اف ام. Rendez-vous demain matin à 7h sur Shada FM.